ولمن يرى الأشياء يعرف ما عليها وما لها ببصيرة فيضا يرى مدني مدني تجيش بروح أذكار المصوبني والعليش محمد والباقيات الصالحات تفوح حامدة تروح وشاكرة ويرى الثقافة عينها ويرى مدني أيا بوابة الفن ويا أنشودة الجن ويا معزوفة السن ويا عطر النفوس الزاكرة. المشاهد الكريم، صادفتنا غناة وكاميرا النيل الأزرق في هذه الأجواء الخريفية، ونود وابت أنفسنا إلا أن نقدم لكم هذه العيدية من مبدعي وشباب مدينة واد مدني، فترقبونا وكونوا معنا. زي ما بنشفق أن إحنا عليك أشفق أنت علينا كمان. ما تعذبنا ما تألمنا كفانا عمرنا مع الأحزان. عشانك كل الناس وبرضو جزانا تروح سايبنا. وبرضو تفوت من غير ما تسأل وعارف الدمعة بتغلبنا. انت برضو تفوت من غير ما تسأل وعارف الدمعة بوراك بتغلبنا. حكمت ضميرك مرة مصيرك ترجع وطايبنا. ولو عارفين قلبك بيظلمنا كنا زمان من أول تبنا. قبل ما تهل علينا عيونك وتعلمنا كلام الريت ما قايل انك يوم حتسيبنا ولا حتخلي قلبنا وحيد. وآخر العشرة تروح سايبنا بعد تو وحدة خطانا بعيد. زمان فرحتنا أول ساكت جيت بكيتنا صباح العيد جيت بكيتنا.
صباح العيد جيت بكيتنا صباح العيد جيت بكيتنا صباح العيد. المشاهد الكريم، مرحب بك في إطلالة عيدية عبر قناة وكاميرا النيل الأزرق من مدينة الجمال والثقافة. وكل ما ذكرت الثقافة وذكر الجمال يتبادر إلى أذهان المستمع أو الرأي مدني، مدني وما أدراك ما مدني. نحن حنعيد عليكم بإطلالة عيدية، ومعي مجموعة من الشعراء الشباب اليوم المساحة إنه يعرفوا نفسهم ويعيدوا على أحبابهم في هذا الوطن الممتد، ثقافة بقدره وبمساحته المترامية بغاعة دليب وغاعة تمتم والسيرة والسامبا. يعرفوا نفسهم عليكم، وهم مجموعة من الشعراء ويكتبون القصيدة بشتى ضروبها، القصيدة الحرة والقصيدة الدوبيت والقصيدة الأغنية، والمساحة متروكة لهم. أهلا بكم، أنا سعيدة جدا بأنه الليلة أكون على شاشة قناة النيل الأزرق. بتمنى أني أكون خفيفة الظل على كل المشاهد، بتمنى أني أرضي طموح كل الناس اللي بتتابعني. كل سنة وأنتم طيبين، كل سنة وكل المتابع بخير، وكل السودان بخير وبعافية وبعدل وبسلام. السلام عليكم ورحمة الله، أنا علي المبارك. كل عام وأنتم بخير، والشعب السوداني كله بخير وطيب ومبسوط، وعقبال الخير يترادم والدنيا تمشي دغرية. بشكر قناة النيل الأزرق على المساحة، وإن شاء الله أكون ضيف خفيف الظل عليكم. السلام عليكم ورحمة الله، الشعب السوداني كل سنة وانتم طيبين، المشاهد الكريم، عيد سعيد وينعاد عليكم بالخير واليمن والبركات. أنا سعيدة جدا بإطلالتي عليكم من خلال قناة النيل الأزرق الجميلة، ومن أجمل مدينة اللي هي مدينة ود مدني الحلوة المرحابة. السلام عليكم ورحمة الله، كل عام وانتم بخير. تحية طيبة لجميع الشعب السوداني وقناة النيل الأزرق الفضائية الجميلة، الشباب اللي قاعدين معانا ديل، الشعراء الجميلين ديل. كل عام وانتم بخير، إن شاء الله نقدم لكم حاجة جميلة. طبعا زي ما قلت مجموعة من الشعراء وشاعر، طبعا يا مآب ويا سارة ويا علي ويا عبد اللطيف، داير شوية كده يحركوه عشان يقوم يقول قصيدة، صح الله ما صح؟ جو الخريف ده ما محركهم، أنا أحركهم بقصيدة جدا. أنا زول مسكين، والله مسكين، لا بيعرف سيف لا بيضرب نار لا شال سكين، ما مسكين على قدر الحال، عايش على نون على مد على دال على واو على سين، مليان بالخير وسلاح الدين، لكن حبيت زي كل الناس بس يا عاشقين، للقيت حنان للقيت خلاص، أقداري كده ومظلوم مظلوم. أنا قلت حقيقة بتشبهني وتاريها جناس، في شجن الليل في ليل الشجن الما في نعاس، صحيت الكلمة الحزنانة ضويت الشمعة السهرانة، سنيت قلمي وشلت الكراس وأنا داير أكتب، ناداني الصوت يا زول الموت، أكتب يا ضمين أكتب يا أمين، وأنا داير أكتب ما قال الصوت لكن الروح بتقول ياسمين، الصوت بيقول يا أمين يا ضمين والروح بتقول ياسمين ياسمين، والليد ما بتكتب غير ياسمين، هسوي شنو؟ ناداني الصوت اكتب ياسمين، بكتب لكن اكتب ليمين، بكتب لكن اكتب لمتين ليوم ليوم الدين، وانا كل يقين
إنه العشاق لا بيعرف يقروا ولا فايقين، أكتب ليلة الشجن الطال، ليلة الحرمان الكل أنين، لسنين بتضيع وراها سنين، أكتب ليمين أكتب لمتين، ده سراب وضباب، ده ودار وعذاب، عصفور وسجين، في جناحي أمل، في قلبي حنين، مليت أكتب، أنا داير أطير، حريتي خير، لكني كثير، مالكني الحب، عيشني أسير، لداني وطن، لداني مصير. سايقني الريد، رياض وضرير، وأنا داير أنوم، داير أنوم حنستها الليل النوم، النوم الديني نعاس كان لي فد، يوم صحتني الذكرى الما بتفوت، كتلتني البيت الما بتموت، صحتني صحيت، صحة الأنفاس، وأنا قلت خلاص يا شجن الليل يا ليل الشجن ارتحت خلاص، وأنا كيف حنوم والذكرى جواي بترن وتدق وتدق وترن زي الأجراس، مجروح مجروح جرح لا ببرة وله بروح، مجروح في القلب مجروح في الروح، جو الإحساس سطرت حكايتي وغنيتها، كلمت النجم الطير الناس، أنا زول مسكين جنني الحب، جنني الحب وإمام الدين، إمام الدين في الفاتحة يشيل، والناس بتقول آمين يا رب آمين، وأنا أقول ياسمين يا رب ياسمين، وأنا أقول ياسمين يا رب ياسمين. أنا دار أحرك فيكم حاجة، اللي تحركت فيه حاجة يقول لنا منو سارة ما تحركت فينا. سارة الرحيل والوداع ونحن في العيد. السلام، مع انه الرحيل صعب، نصب عنوان الرحيل وفتحت طاقات الامل، تاوقت لي عشم اللقى، كنست لغبار الحزن ومسحت به الذكريات، ومليت كاسات العسل من كل رحيق قطف النحل، منتظرة بس قولت سلام، وبقيت أزين في الحروف أنا والجمل كل الكلام، نستنى جيتك يا ولوف، يا ريتني لو أقدر أطير شان أمشي لسوحك وأشوف، لو نسمة من عش الجنان تسوقني لحرمك وطوف، وريش من عش الحنان تحمل دفاك زولي الولوف، يا شمسية ضيمة عشان امشي لسوحك واشوف، لو نسمة من عطر الجنان تسوقني لحرمك وطوفة، وريشة من عش الحنان تحمل دفاك زولي الولوف، يا شمسي اضي من غرام، يا حانية ما عرفت كسوف، محتاجة فنجان من وداد، محتاجة فنجان من وداد تحمل رفاض قلبي الهزيل، وانا بني نفحات من نسيم جاياني من زول جميل، تذكرني ريحة الوردة فل، وتنفس دعاشك يا أصيل، تسحرني ريحة الوردة فل، وتنفس دعاشك يا أصيل، واسكر بفنجان من غرام والتن بالقرياف وميل، البكري والتاني العزوب والتالت البش في العليل، واحكي لك أوجاع السفر الفرقة والنوح والسهاد، البكري والتاني العزوب والتالت البش في العليل، واحكي لك اوجاع السفر الفرقه والنوح والسهاد، عارفني من غيرك بتوه في دنيا من الم البعاد، احلم وزخرف في الرؤى كان تحكي لي يوم الميعاد، الذكرى والطيف والخيال ما حنسى اقساق الوداد، وانا شين بدور غير مسكنك، انا شين بدور غير مسكنك، في حته مني بتشبهك مالي الوجود، واتوخطك أتغطى بيك وتوسدك، أنا شين بدور غير مسكنك، في حتة مني بتشبهك مالي الوجود، واتوخطك أتغطى بيك وتوسدك، وصحيت من الحلم الجميل، والفرقة أجراس بترين، واللوعة مالي الجوف سرف، قلبي الجريح نازي في إن، أنا زادي منك كان دموع اللوعة ورحيل، من غير إذن أنا زادي منك كان دموع لوعة ورحيل من غير إذن. تسلمي سارة، رغم إنه هو مسكنك يعني، لكن الزاد كان دموع، دموع سمحة مرات ذاتها بتريح، والله رأيك شنو عليته؟ دموع الشعر دي مريحة والله، نشوف رأي علي في الدموع والدموع بتاعت الشعر يعني. بمناسبة الدموع يا أحمد، في حاجة حلوة خطرت على بالي، فهي بتقول الدموع مراد علاج،
والعيون ما إلا تبكي. هسي أنت جميلة لمن تشتهيك دمعات وتبكي. فقمت قلت لها يا أخ أصحي بدري عشان حتستناك فراشات، أصحي بدري عشان حتستناك فراشات. النص الجميلة اللي بتمشي كما السحابات، التشوف عينيها نيلا زي بلادي، تشبه الناس التعافر التدافر في الزحامات، كلمتاسف في الخصامات، التآشير السلامات، السماحة القماحة، العسل الجبنة، انتي اللقيمات، الكلامات اللي بتطلع عشان تحبك احتدامات، همسة في أذن الحبيبة وياخ بحبك ياخ بحبك، ابتسامات عارفة إنك كل هذا، ثم إنك أسمع أكتر. قبل مدة كنت صادفتك في جواي، كنت مليان بك غوافي، خافي الله لو تخافي أبقي عارفة الله ما بموت فينا، ما مات يوم حياخد حقي منك، وزنبه إيه من مات بسببك وبيه جمال الابتسامات. غايت واضحك إنت ساكت، وخلي قلبي ديوت معذب، خلي عينيك التسوي في نعاهات، افتنيهم اقتليهم الجهنم لو تدمعي. اما ضحكاتك دي جنات، الصباحات ذات تفرح، الصباحات ذات تفرح، شن صباح من دونك انت ودونك انت، الصباحات ما صباحات. يوم تخيلي كنت سارح، جاتني وردة تبكي ساكت، كان معاها باب بلاقيك كل يوم بتمري بيه، شارع اتمشيتي فيه لسه قاعد ببكي، ما فات يا اخي حلفتك تجيه، اوعى تبكي تبكي ببكي، اوعى تبكي تبكي بمسك راح تديكي، اوعى تبكي تبكي بحضنك احتويكي، اوعى تبكي تبكي ببكي. هسي ساكت لو سالتك، سمحة زيك فيها دمعات، سمحة زيك فيها دمعات. يا سلام يا ابو علوة يا اخ، سمحة زيك فيها دمعات، يا سلام والله. يعني وقف التعبير هنا، يعني انا ما عارف، ما والله يا علي اذا دخلك في حتات ضيقه، يعني حتقول شنو بعد يعني كذا، ها ضيقه شديد، ما شعرة الوطن والحاجات دي، ونحن الايام ايام عيد، يعني دار تقول لنا شنو؟ اسي اسي احساسك، يعني احنا دار نشوف احساسك، اسي احساس ما الوطن والثورة ولا الرومانسية والحب والحاجات دي. والله طبعا الجو جميل يا أستاذ زحزحة، يستاهل الرومانسية يستاهل الرومانسية. فبالنسبة لأنكم كلكم اتكلمتوا عن الدموع والبكا، فالحاجة دي ذكرتني بين نص جميل أنا كتبته قبل فترة، فبقول الصابع ما سوى في البيبقى وقت الضيق دواء، في العنده يخلاص يوم يحب لكنه بالفرقة انكوى، وفي العنده صاحب لو بيخون وسراره ماليات الهوى، وناص ليوم غنيت هواك قايلاك بتحس بالهوى. النص البكا لو بيجيب الفاتو، البكا لو بيجيب الفاتو، أنا كان ببكيك من دخش الله واستنى الشمس تدلى، وصلوا الريدة لو جد ريدة ما بتكون معاها مزلة، حلفتك تحس بريدي، حلفتك عليك اسم الله، عليك اسم الله حزب شقايا، وابقى معايا وابقى فداك تبقى فدايا، بس يوم التفوت تنساني بتعذب بضوق أزايا. والبكا لو بجيب الفاتو كل يوم الدموع بنعيدة، والوجع العلي بزيدة، والنقم البعيد ترديدة، إنه القسمة يا سيد روحي دايما هي بتكون عنسيدة. والبكا لو بجيب الفاتو، البكا لو بجيب الفاتو، كان بتجيني راجع حسة من الحبية الحبيب بتحسة، والدمعة البقت في عيوني بس يا روحي كيف تندسة. والبكا لو بجيب الفاتو ببكيك بالحروف الكاملة، بالألف والببل سم روحي يوم القاكة، والتتحدي إنه البهوة عينيك أصله ما بنساكة، وبسا سلاسة قلبي عقلي روحي جن وراكة، والجيم جوز عيونك وبالعيون خصاكة، وبالحا حقيقة هسح في الخيال شايفاكة،
وبالخخراب دياري يوم التفوت وطراقة، وبالدال دمعة العين اللي بتحرق روحي، وبالززايد عذاب وآه وفيني ظاهرة جروحي، وبالرغد يا ناو عذابي بس انت برضيك نوحي، وبالزال زهرة الأيام بتبكي معايا، وبالسين ساهرة مرضاناك وانت دوايا، والشين شمعة الأيام تضوي حداية، وبالصاد صاحي عيني بالعذاب واللوعة، وبالضى ظلامي برضيك وانت عندك شمعة، ظلامي برضيك وانت عندك شمعة، وبالطى طبيب والجراح نتاحة، بالطى طبيب والجراح نتاحة، وبالزى ظاهر وجعي وانت ليها صباحة، وبالعين عيوني ساهرة في عينيك بدون الراحة، تجينا الغين غيب وتعال، بتلقى الفا تغازل القاف، وتمشي الكاف تقول بهواك، وقلبي عليك ديما بخاف، بتلقى اللام تسطر ليك أحلى كلام، تقول النون بتلقى الميم بتحذف لو غشاه ملام، تجينا الها تقول ليك انت يا خصحة، حبيبتك انت جد راجاك ولا بتنوم عشان تصحى، ترد الواو وحيد الروح تعال ما تروح مليتني جروح، بننده يومي باسمك بننده يومي باسمك هلكنا البوح، نقول ننساك بنمسح نحن لاسمك نقوم نطراك، نقول ما بنرجى زول غايب وكت روحي بتكون قاعدة بتقعد قاصد شان تطراك، تجينا ليا تقول يا ربي لو فيه خير اقسم لي رب الخير، وي حبيب وكت ما يحب اصحى وابقى عنده ضمير ده اي حبيب، وكت ما يحب اصحى وابقى عنده ضمير ده اي حبيب، وكت ما يحب اصحى وابقى عنده ضمير. الضمير والله هو الرسالة العظمى يا مآب، والله ما شاء الله الضمير هو الرسالة العظمى والمسل الشعراء. وبمناسبة الضمير ده يا عبد اللطيف، عندك قصيدة يعني الضمير فيها عالي آخرها دال وفيها كعب وسعاد، فاريت لو سمعتنا ليه يعني. حقول نص كتبته 2016 اللي هو انت قلت نهايته دال. فمدخل بيقول قالت ولا قالت تقول نفس الكلام يهو السكات، هميت عليه صمتك هو كيف يوم اسمطن كل البنات، مزدانة في مشيك نهر لا دجلة للنيل للفرات، في وقفتك حتى القعاد مكسية بهيبة وثبات، ما قدرت أنصف للوصف أفكاري عماها الشتات، احترت أوصك فيك شنو مليانة بأجمل صفات. النص بيقول ما درت أعرف أنت في إنسانة من ضمن العباد، أقدارنا والزمن الخفي لقونا في درب السهاد، شفتك ولا تنيت أشوف عينيك حاف فيها السواد، واصبحت زي كعب أصبحت زي كعب اللي قال بكل صدق بانت سعاد، رسلت عيني بالغلط جنك ولا كان المراد، في صلوك وجابوك غلغلوك هم كيف أسالمك، في نزات في لحظة حبيتيني زوج ومزاج وكيف من أحلى زاد، حصل الحصل زي ما حصل كان اللي حاصل زي ميعاد، إلا الصعب ما هو الفراق، لا رقرقة عين لا فؤاد، لا ضقطة مرتعب الوجع، لا عشت في ود لا وداد، إلا الصعب فوتك بدون ما تغدر الجاي من ميعاد، لسه الغدر ياهو الغدر إصرار مدفوع بعناد، زي ما قبيل زي ما قبيل لاقاني بيك لاقاك وساقك لبلاد، وداك وقبل لي عاد خلاني أتكلم مداد. نعم يا سلام يا سلام. مخرج الريد الجواي بهديه هتب ليه ناسو، هل الزول الجميل في قلبي باني أساسه، أنا الخلاني فيه وسرح وباري مداس، فتشت الجمال مو لقيت سماحة وقاسة. ونقول العيد سماح والعيد عفو والعيد أمل، ما كل واحد بيعرفه
والعيد براح وعشم جميل لما تفرح وصل المحبين الجفو، والعيد صراح زفت نجاح زغرودة لعاشقين وفو. العيد صباح يشرق يطل تلقاه في الأطفال وقت ما يحتفوا، والعيد سما أحبل سم جراح البنزفو، والعيد مع الحبان يطيب ما ألطفوا. والعيد وانا زول البعيد العيد برغم الغرب عيد، بس يا سنين الغربة رفغا بالعصافير في اغتراب اتلطفوا، بس يا سنين الغربة رفغا بالعصافير في اغتراب اتلطفوا. وما في حتى رسالة واحدة بيها تصبر شوية، والوعد بيناتنا انك كل يوم ترسل الي. هل يجوز والغربة حارة وبالخطاب تبخل علي؟ ولما اخر مرة شفتك قبل ما ودع وغادر كنت حاسس اني خايف اني متردد وحاير، داير اتصبر امامك داير اضحك وماني قادر، بس دموعك لما فاضوا ضيع الصبر شوية وصحت موعدنا الرسائل. وين رسائلك وين خطاباتك الي؟ حتى رسالة واحدة ما في، حتى رسالة واحدة بيها تصبر شوية، بيها تصبر شوية. الوعد بيناتنا إنك كل يوم ترسل إلي. هل يجوز والغربة حارة، هل يجوز والغربة حارة بالخطاب تبخل علي؟ انت بالخطاب تبخل علي. لما آخر مرة شفتك قبل ما أودع وغادر وكنت حاسس إني خايف إني متردد وحاير، داير اتصبر امامك داير اضحك ومالي قادر. بس دموعك لما فاضت ودموعك لما فاضت ضيعت صبري شوية، بس دموعك لما فاضت ودموعك لما فاضت ضيعت صبري شوية. وصحت موعدنا الرسايل، صحت موعدنا الرسايل. انت وين رسايلك وين خطاباتك الي؟ انت وين رسائلك وين خطاباتك الي؟ وصرت بعدك يا حبيبي يا حبيبي، بحر الزمن بعت للآلام مواهبي بعتها بأبخس ثمن،
وحي شباب داري برسايل وحي شباب داري برسايل غربة عن أرض الوطن بس أمل واحد بعيش أمل واحد بعيش أمل واحد بعيش أمل واحد بعيش لو رسالة تصل إلي بها اطمن عليكم بها اطمن عليكم انت بس حرام تبخل علي والله بس حرام تبخل علي والله بس حرام تبخل علي شكرا لكم كنا سعيدين جدا جدا بإطلالتنا عليكم من مدينة ود مدني عبر كاميرا قناة النيازرق ونتمنى أنه قضينا معاكم لحظات شيقة وسعيدة ونتمنى أنه نكون شكلنا ونوعنا في الثقافة وزي ما ذكرنا قبل أنه مدني مدينة الثقافة إن شاء الله والسلام عليكم.